اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، واهلا بيكم فيديو جديد. وفيديو النهارده قمر حرفيا، فيديو يستاهل مننا اكتر عدد من اللايكات. فابداوا فيديو النهارده بلايك حلو منكم، ونبدا فيديو النهارده نقول بسم الله ما شاء الله. اللهم بارك. دعوه حلوه لاصحاب البيت، ربنا يهنيهم ويسعدهم. الشقه دي شقه في بيت الوطن، مساحتها 155 متر صافي. هنا بقى هنلاحظ الجمال والتفاصيل اللي ممكن حضراتكم مشوفتهاش في شقق كتير قبل كده. بصوا بقى هنا الجمال. الشقة دي تصميم الشركة الهندسية ارت ديزاين. ارت ديزاين بياخد الشقة من حضرتك على الطوب الأحمر، بيبدأ دهانات، تخفيق، تأسيس سباكة، تأسيس صحي، تأسيس كهرباء، كل ده وفقا للمتر. حتى الأكسسوارات، الدهانات، التنجيد، الخشب، الأدوات الكهربائية، البورسلين، السيراميك، كل ده وفقا لمتر التشطيب. يعني بيحسب لك المتر وفقا لكل ده. المتر شامل الأساس والتأسيس والدهانات والكهرباء والأدوات الكهربائية والعفش والنجف والأكسسوارز واللوحات. كل التفاصيل دي أرت ديزاين بيعملها بالاتفاق مع العميل. أرت ديزاين شركة من الشركات الراقية جدا في التشطيب. الشركة هنا بتفتح 4 مرات في السنة، كل 3 شهور بتفتح مرة، وبتفتح ممكن اكتر من مرة في مواعيد تانية للعملاء القدام. بصوا هنا التفاصيل، بصوا الجمال. بإذن الله عاوزين الفيديو ده يكبر، لا يوصل لأكبر عدد من المشاهدين. بصوا بقى هنا السفرة حلوة قوي. فكرة السفرة المربعة أنا شخصيا بتعجبني أكتر، بحس إن هي تقدري تحطي عليها سفرة محترمة أو تقديم الأكل أكتر من السفرة الطويلة. بصوا هنا عندنا ركنة مودرن، جزء هنا باللون المنت جرين مع الشاشة زي هنا الريسبشن مع شاشة التلفزيون. وهنا كمان بصوا بيركزوا جدا على الشغل، التابلوهات سواء كانت هاند ميد او بالشكل اللي حضراتكم شايفينه، بتدي روح حلوة جدا للمكان. بصوا الجمال. شايفين ده الركن اهي على كوشنز باللون الجولد واللون الاوفايت مع الجزء الجولد اللي موجود في الكنبة نفسه، ورجلين الستانلس باللون الجولد. بيعجبني قوي تفاصيل الستاير بتاعتهم والبراءة، ان هي سيمبل قوي، ودي من اكتر الحاجات اللي بتبقى جميلة. اهو بصوا الجمال. شايفين الريسبشن مساحته اللهم بارك حلو قوي. هنبدأ بقى ندخل الأوض، وتفاصيل الأوض رائعة. في هنا بلكون في نهاية الصالة. حتى البلكونة بيهتموا بتفاصيلها. طبعا الفيو حلو، رغم ان هو آه، حواليه منطقة بيوت، بس احنا عارفين بيت الوطن بتبقى منطقة كلها فيها منطقة خضراء، بس ممكن الفيو ورا مش على منطقة خضراء قوي. بس طبعا الشقق مساحتها حلوة قوي. وجود زرع اخضر سواء كان طبيعي او صناعي دايما بيدي روح لاي مكان، وانا بفضله اكتر من حاجات كتيرة جدا. ممكن لو انا مش هقدر اجيب انتيك او اكسسوارز كتير، اجيب زرع بالطريقة دي. شايفين الشقة سيمبل، الاكسسوارز بتضفي روح تانية مختلفة. هنا طابلوه برضو، هنا لو لاحظتوا ان هو بيركز قوي على وجود الطابلوهات والمناظر الطبيعيه كفواصل. بصوا بقى هنا السفره والبوفيه والمرايه بالداخل فيها الجولد. شايفين السفره بقى وجمالها. سفره مش كبيره بس حلوه قوي. البورسلين هندي والجوهره، دايما الشركه الهندسيه بتجيب من البراندات دي. الباب الشقة مصفح، وبيفضلوا انواع الباب تكون فيها نوع من الامان، بيفضلوا حاجات ثوابت عندهم في التأسيس. هنا بقى المطبخ مفتوح على على الليفينج. الجبسون بورد في المكاتب سيمبل، وانا بحب تكون الجبسون بورد في شغل كتير. ده جزء تاني هنا في الليفينج، يعني المطبخ فاتح على الليفينج. هنا هيبقى الاكل منك بقى وانت قاعده مع الولاد، مع القعده العائليه بتبقى حلوه جدا. بصوا بقى، بصوا الاراضي الكهربائيه دي كلها وفقا لمتر التشطيب. شايفين تقفيل المطبخ. الطرقة دي بقى بتودي لأوضة النوم، ودايما تقسيمات الشقق اللي بتبقى أوضة النوم بعيد عن الريسبشن بالتقسيمة دي بتبقى أفضل، فيها نوع من الخصوصية عالي. بصوا الجمال، ألوان الجولد مع الأوف وايت حلوة قوي. وحلو قوي هنا خصوصية المطبخ على ليفينج أكتر ما تبقى على ريسبشن. هنا حمام تاني صغنن. بصوا لو لاحظتوا هيبقى في أكتر من حمام في الشقة، وكل حمام فيه روح عن التانية، تفاصيل، تشطيب، سباكة، كل حاجة مختلف عن الحمام التاني. اللهم بارك.
هنا بقى اوضه الاطفال. بصوا جمال المنت جرين والاختلاف. بصوا الدولاب، فكرة الدريسنج مقفول. في ناس صعب ان هي يكون قدامها، يعني في ناس يقولك انا صعب يكون قدام الدريسنج مفتوح، صعب اشوف منظر الهدوم وهي مفتوحة قدام بتعصبني، وده الفكرة اللي موجودة بديل ليها. بصوا الظهر بتاع الحيطة نفسها كله متنجد بشكل طولي. التابلو في درجات الاخضر زي درجات السرير والفرش اهو. بصوا الكومود اللي في النص تحفة، الإضاءة اللي في السرير، الأباليك، التفاصيل، النجف، كله مودرن حلو جدا. دي أوضة نوم تانية. طبعا الشقة دي هدية بعد صبر طويل من الجواز ومن الولاد، وعمل لها الشقة دي، ربنا يسعدهم ويهنيهم اللهم امين. هنا بقى بنبدأ ناخد أفكار كتير جدا. لو عروسة بقى بتجهزي أو ست بيت بتجددي، كل فيديو بيديكي فكرة عن التجديد. بصوا الجمال بتاع الأوضة التانية، ألوان مختلفة. يا ريت تكتبوا لي في الكومنتات رأيكم في فيديو النهارده والمحتوى اللي بنقدمه، ويا ريت تكتبوا لي بتتابعوني من أي دولة، من أي بلد في مصر. أكون طبعا سعيدة جدا بكل الناس اللي بيتابعوني، بشكركم جدا وبشكر الناس اللي بتدعمنا وأنا عارفة إن أنا مقصرة الفترة دي، بس إن شاء الله نستمر الفترة الجاية. أدي أوضة النوم التانية. هندخل طبعا بقى على الأوضة الماستر، الأوضتين جنب بعض مختلفين تماما، رغم الاتنين اتنين سرير واتنين كومود، ولكن كل أوضة فيها روح مختلفة. بصوا بقى الجمال هنا في الأوضة دي. بصوا التفاصيل، الستاير، الزرع الأخضر، البرائع السيمبل. شايفين الدولاب جواه الشاشة. طبعا ارت ديزاين هنا لما بيعمل العفش او الموبيليا بيعملها بالمقاس، فانتي بتاخدي قطعة مميزة بالمقاس، مش موجودة عند اي حد، بيعمل كل حاجة مولة. ودي حاجة جميلة ومميزة طبعا، مختلفة عن اي حد تاني ممكن يعملها لك. ادي الأوضة الماستر. بساطة وجمال، مفيش أفضل من كده. فيها إضاءة، بصوا التفاصيل، الكومود، الدولاب، السرير نفسه، الجبسون بورد بتاع الأوضة، والإضاءة من فوق. ده حمام الأوضة، ده شكل تاني مختلف، في كابينة شاور. أتمنى فيديو النهاردة يكون نال إعجاب حضراتكم، استفدتوا منه ولو فكرة، وأشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد وشقة جديدة وعروسة جديدة. متنسوش دعمكم للفيديو بلايك وكومنت وسبسكرايب. مشاهدة ممتعة لحضراتكم بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.